بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واسیلہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ آج ابھی آپ کے ساتھ میں ہفتے کے دن کی دعا شیئر کر رہی ہوں، اور رات میں نے آپ کے ساتھ ہفتے کی رات کی دعا شیئر کی تھی۔ ہفتے کے دن یہ دعا پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھیں جو بھی دعا پڑھیں گے وہ قبول ہوگی۔ ہفتے کی دن کی بھی اپنی جگہ ہی اہمیت ہے، اور ہفتے کا دن اسلام سے پہلے اس کی خاص اہمیت تھی، اور اس میں خاص احکامات بھی نازل ہوئے تھے جو کہ اسلام کے آنے کے بعد منسوخ ہو گئے، اور جمعۃ المبارک جو ہے وہ افضل ترین دن ٹھہرا۔ لیکن ہفتے کے دن کے خصوصی دعا جو ہے وہ منقول ہے، اور ہفتے کے دن یہ ذکر آپ ضرور اپنی دعا میں شامل کریں۔ اور ہفتے کے دن جو ہے وہ آپ پہلا کلمہ پورا پڑھ سکیں 100 بار تو بہت اچھا ہے، کیونکہ ہفتے کے دن لا الہ الا اللہ 100 بار پڑھنے سے انسان کے دل سے غم اور فکر دور ہو جاتا ہے۔ اور کلمہ پہلا کلمہ ویسے بھی انسان کو صبح و شام ضرور اور پڑھنا چاہیے، اور اپنی زبان پر اس کا ورد رکھنا چاہیے، تاکہ جو آخری وقت انسان کا آتا ہے تو اس کی زبان پر وہی چیز آتی ہے جو وہ بہت زیادہ ذکر کرتا ہے۔ تو پہلا کلمہ استغفار اور درود کو اپنے ذکر میں ضرور شامل کریں۔ اور آئیے دعا سماعت فرماتے ہیں، اور اس کو پلیز لائک، شیئر اور کامنٹ کیجئے، تاکہ بھی دوسرے لوگ بھی اس دعا سے استفادہ حاصل کریں اور آپ کو بھی صدقہ جاریہ کا ثواب حاصل ہو۔ چلیے دعا شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين وعلى آله وصحبه أجمعين۔ اللهم إنا نسألك في هذه الساعة وفي كل ساعة من عمرنا أن تبدل ذنوبنا إلى حسنات وهمومنا إلى أفراح وأحلامنا إلى واقع۔ اللهم أنعشنا، اللهم اجبرنا، اللهم اهدنا لصالح الأعمال والأخلاق، إنه لا يهدي لصالحها إلا أنت، ولا يصرف عنا سيئها إلا أنت۔ اللهم أنت ثقتي في كل كربة، وأنت رجائي في كل شدة، وأنت لي في كل أمر نزل به ثقة وعدة۔ كم من كرب يضعف عنه الفؤاد وتقل فيه الحيلة ويخذل فيه القريب والبعيد ويشمت به العدو، أنزلته بك وشكوته إليك راغبا فيه عمن سواك۔ اللهم يا ربنا طهرنا من الذنوب والخطايا، اللهم نقني منها كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء البارد، اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت
وخذلان وحماية من كل أذى وتدبيرا منك لكل أمورنا. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك يا العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. اللهم إني أسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك وملكك الذي لا يضام ونورك الذي ملأ أرجاء عرشك أن تقضي حوائجنا. اللهم قض حوائجنا كلها ويسر لنا أمورنا. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي ظلما كثيرا واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعها إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم هون عن القلوب هموما. اللهم هون عن القلوب هموما لا يعلم ثقلها إلا أنت. اللهم إياك نستعين وإياك نعبد. نستغفر
بك من شر ما صنعت. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يكفرك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. اللهم تمم لي أموري القادمة على خير، وبشرني بما أنتظره منك فأنت خير المبشرين. اللهم إني استودعتك أموري ومستقبلي فيسر لي ولا تعسر. اللهم إنا نسألك أن تبدل ذنوبنا إلى حسنات، وهمومنا إلى أفراح، وأحلامنا إلى واقع. اللهم إنا نسألك جبرا للقلوب، وتيسيرا للأمور، وبعدا عن كل خذلان، وحماية من كل أذى، وتدبيرا منك لكل أمورنا. اللهم هون عن القلوب هموما لا يعلم ثقلها إلا أنت. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري، وتضع وزري، وتصلح أمري، وتطهر قلبي، وتحصن فرجي، وتنور قلبي، وتغفر لي ذنوبي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب خطوت إليه برجلي، ومددت إليه يدي، أو تأملته ببصري، أو أصغيت إليه بأذني، أو نطق به لساني، أو أتلفت فيه ما رزقتني، ثم استرزقتك على عصياني فرزقتني.